أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حديثي معكم اليوم هو رسول الله صلى الله عليه وسلم زوجا، وقد قال الله تعالى: ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لذلك والأحبة سأذكر لكم مواقف نبوية مع النبي صلى الله عليه وسلم في داخل بيته مع زوجاته، تظهر لنا هذا الرجل العظيم وتعامله عليه الصلاة والسلام مع زوجاته بأعلى مستويات الإحسان في التعامل. في حديث عائشة في البخاري، حديث عمرو بن عاص حينما قال: يا رسول الله، من أحب الناس إليك؟ حينما سأله هذا السؤال كان يعتقد أنه هو أحب الناس لما رأى من النبي عليه الصلاة والسلام في تعامله الراقي جدا معه. فقال: من أحب الناس إليك؟ قال بدون أي تردد وبدون أي تفكير، قال: عائشة. قال: لا يا رسول الله، من الرجال؟ قال: أبوها. تخيلوا والأحبة أنه صرح بحبه باسمها وصرح بحب أبيها، لم يقل أبو بكر وإنما قال أبوها، وكان ضمير غائب أو عفوا ضمير يعود إلى عائشة رضي الله عنها لشدة حبه لها عليه الصلاة والسلام. ثم أذكر لكم موقف آخر. تقول عائشة: كان للنبي عليه الصلاة والسلام ضيوف وقدم له الطعام من أم سلمة، فغارت فضربت الصفحة ثم انكسرت وانتثر الطعام، فجمع النبي صلى الله عليه وسلم الطعام وأتى بصفحة أخرى ثم وضعها ثم قال: كلوا غارت أمكم، كلوا غارت أمكم. انتهت القضية. لم يقل أنت امرأة مزعجة ولم يحدث بغير ذلك، إنما صحن بصحن وطعام بطعام. لهذا ولحب هذا التعامل الراقي العظيم جدا. وسأذكر لكم موقف آخر، وكيف أنه كان عليه الصلاة والسلام يتعامل مع زوجاته حتى في استشارتهن في أمور عظيمة جدا وخارج البيت، وحتى قد تكون قضية تهم الأمة. في صلح الحديبية خرج عليه الصلاة والسلام وأمر الناس بأن يحلقوا رؤوسهم وينحروا هديهم، والناس لا يريدون ذلك، إنما يريدون أن يعتمروا، ولكن الصلح انتهى بهذا. فأمرهم بالأولى فلم يستجيبوا، ثم بالثانية فلم يستجيبوا، ثم بالثالثة فلم يستجيبوا. لم يعصوا ذلك، إنما كانوا يريدون لعل النبي صلى الله عليه وسلم يغير من كلامه أو يغير من هذا الأمر. ثم دخل عليه الصلاة والسلام إلى بيته وقال: هلك الناس. فقالت أم سلمة: وما ذاك يا رسول الله؟ قال: أمرتهم أن يحلقوا رؤوسهم وينحروا هديهم فلم يفعلوا. قالت: يا رسول الله، اخرج واحلق رأسك وانحر هديك، فإنك إن فعلت فعلوا الناس. فأخذ بمشورتها ثم خرج عليه الصلاة والسلام فحلق رأسه ونحر هديه، ففعل الناس كما فعل عليه الصلاة والسلام. لذلك هذا الرجل العظيم الذي كان يتعامل مع زوجاته هذا التعامل العظيم ويقدرهم، لنا فيه أسوة حسنة أن نرقي بأنفسنا في تعاملنا مع زوجاتنا. أسأل الله أن يصلح قلوبنا وليبلغنا وإياكم هذا الشهر الكريم المبارك، ويدركنا فيه ليلة القدر وننال فيه عظيم الأجر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.